استاذ فلاح، من قلت لك قبل لا يسالك استاذ وائل، من قلت لك ايش قد وزاراتكم انتم كاعمال وتنميه؟ احنا وفق ثقلنا. اي، رجعنا. وفق للثقل. ثقلنا. أي، وفق ان اربع ثقلكم. وزارات سيدتي، وفق ثقلنا. زين، مو ستة ان يعني. اربع وزارات، لا ناس، احنا واقعيين، ولعله يجوز لا مو اربعه. ها. يجوز نقل اذا صعد سعر الوزارة السياديه، اي محتمل. هذا وين يروح؟ يلا يذهب صعد. الى الطاوله. على حد علمي انه اكو اجتماع للاطار اليوم او غدا وكذا للانهاءات، وهي مشكلة كل عمل بالانهاءات. يعني احنا انهاءات الاطار شوية راح تتاخر، هاي لنا المشكله. خلي يقولون يابا ترى النفط والمالية والدفاع وفلان وزاره، مثل ما صارت في حكومة الاخ محمد شياع السوداني بعض الوزارات، وعند الحاج المالكي دورتين هو يدير بعض الوزارات. اي، بس بعضهم صح. يقولون لا لا. غير مرحلة مختلفه. حاج المالكي ما لا انطى الداخلية ولا الدفاع ولا هو كان يديرها. مرحلة مختلفة الان. منو الاخطر؟ المرحلة مختلفة وما يصير تدار المرحلة بالوكالات الاخطر. وراح تطرح اطراف. سيدتي، عندنا عجز مالي، عندنا اقتصادي، عندنا نحتاج حلول.